يا جماعة، أبو الأنبياء إبراهيم عليه السلام من زوجاته هاجر وسارة. هاجر أنجبت له إسماعيل، وسارة أنجبت له إسحاق، ومن ذرية إسحاق يعقوب ويوسف وأيوب ويونس وموسى وهارون وإلياس واليسع وداود وسليمان وزكريا ويحيى وعيسى. ومن سلالة إسماعيل محمد صلوات ربي وسلامه عليه. بحثت في سلالة النبي محمد فلم أجد بينه وبين إسماعيل أي رسول أو نبي. إذا كان موسى شق البحر فإن الذي شق القمر هو محمد، وإذا كان موسى أخرج الماء من بين الحجر فإن الذي أخرج الماء من بين أصابعه هو محمد، وإذا كان يوسف نال شطر الجمال فإن الذي نال الجمال كله هو محمد، وإذا كان يوسف عزيز مصر فإن عزيز الدنيا ما نالها سوى محمد، وإذا كان سليمان سخرت له الجن فإن الذي سخرت له الملائكة هو محمد، وإذا كان عيسى أحيا الموتى فإن الذي